أكد المجلس العلمي الأعلى أمس أن صلاة العيد، صلاة عيد الفطر لهذه السنة، ستصلى في المنازل والبيوت مع الأخذ بسنية الاغتسال والتطيب والتكبير قبل الشروع فيها، وذلك بالنظر للظروف الراهنة الصعبة التي يجتازها المغرب وغيره من الدول جراء تفشي وباء كورونا. وقال المجلس إن الغاية هي الحفاظ على سلامة نفوس المواطنين وصحتهم من آفة انتشار العدوى. لتسليط مزيد من الضوء على هذا الموضوع ينضم إلينا ميتارو دانت فضيلة الأستاذ اليزيد الراضي، وهو رئيس المجلس العلمي المحلي لتارو دانت. أهلا وسهلا بكم فضيلة الأستاذ معنا. شكرا، بارك الله فيكم. وفيكم بركة. سنودع بإذن الله شهر رمضان الكريم بعد يومين أو ثلاثة، وقد أفتى المجلس العلمي الأعلى بجواز أداء صلاة العيد في البيوت. ما هي الأسس الشرعية لهذه الفتوى سعادة الأستاذ؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لا شك أن المجلس العلمي الأعلى استحضر أولا وقبل كل شيء هذه الظرفية الصحية الحرجة التي سببها هذا الوباء الخطير الذي اجتاح العالم كله بشكل لم يسبق له مثيل. واستحضر ثانيا ما تفرضه هذه الظرفية من اتخاذ الإجراءات الوقائية الاحترازية الضرورية التي منها الحجر الصحي والتباعد الاجتماعي والتزام مقتضيات النظافة. واستحضر ثالثا أهمية حفظ صحة الإنسان وحماية نفسه من كل ما يهدد وجوده، وما أولى الإسلام لذلك من أولوية وأسبقية في سلم المحافظة على الضروريات وحمايتها. فاتخذ قراره الصائب بأن تصلى صلاة عيد الفطر هذا العام في المنازل حماية للمواطنين والمواطنات من خطر فيروس كورونا الذي تعتبر التجمعات البشرية مرتعه الخصب الذي ينتشر فيه أكثر من انتشار النار في الهشيم كما يقال. وهذا القرار الصائب الذي لا يسع علماء المغرب إلا الإشادة به مبني على قواعد شرعية، منها على سبيل المثال: أولا أن حفظ النفس وهو أمر ضروري مقدم على إتيان بعض السنن والمندوبات الذي هو أمر تحسيني، وهذه مسألة أصولية أشبعها العلماء بحثا وبيانا وتوضيحا. ثانيا أن اتخاذ الاحتياطات الضرورية مطلوب شرعا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. واتخاذ الاحتياطات الضرورية من مقتضيات الإيمان بالله والإيمان بالقضاء والقدر، ومن علامات صدق التوكل على الله، ومن ثم صدق التدين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اعقلها وتوكل. وقال عليه الصلاة والسلام: لو أحسنوا الظن لأحسن العمل. ولا يوجد أي تعارض بين الإيمان بالله والثقة بحفظه والتوكل عليه وبين فضيلة الأستاذ، أنا آسفة لمقاطعتك، لدي الكثير من الأسئلة والوقت ضيق، أرجوك أن تسامحني. أريد أن أسألك فضيلة الأستاذ: هل صلاة العيد فرض أم سنة مؤكدة؟ وهل من لم يؤديها آثم بالفعل؟ بالنسبة لحكم صلاة العيد، نعم، هي سنة عينية في حق من تجب عليهم الجمعة، وهم الذكور البالغون المقيمون غير المعذورين. أما من لم تجب عليهم صلاة الجمعة كالنساء والصبيان والمسافرين فهي مستحبة في حقهم. إذا فعلوها أجروا وأثيبوا، وإذا لم يفعلوها لا إثم عليهم ولا حرج. طيب كيف نؤديها فضيلة الأستاذ؟ نعم، كيف نؤديها؟ أما كيف تؤدى فهي ركعتان لا أذان لها ولا إقامة. تفتتح الركعة الأولى ب7 تكبيرات، أولاها تكبيرة الإحرام، وتفتتح الركعة الثانية ب5 تكبيرات بعد تكبيرة الرفع من الركوع. كل واحدة من هذه التكبيرات سنة مؤكدة،
بالنسبة لمن أراد أن يصليها في المنزل، ممكن أن يصليها فذا، ويمكن أن يصليها مع أولاده جماعة. فإذا صليت جماعة فإنها تعفى من الخطبة. وكذلك ينبغي التباعد بين الأفراد إمعانا في الاحتياط والتماس السلامة. هذه باختصار هي كيفية صلاة العيد. طيب، نحن متعودون على زيارة الأقارب في الحالات العادية، نحن نعيش فترة استثنائية، كيف نتصرف في هذه الظرفية فضيلة الأستاذ؟ طبعا المسلم دائما يكيف نفسه مع الظروف المختلفة. الآن الحمد لله توجد وسائل التواصل، من هاتف، من واتساب، من أشياء كثيرة يمكن للإنسان أن يسأل عن أقاربه ويتحدث إليهم، وذلك مظهر من مظاهر صلة الرحم. فإذا لم نتمكن من الاتصال المباشر والزيارة المباشرة للظرف الذي عرفناه، فإننا نستطيع أن نصلهم بهذه الوسائل التي يسرها الله لنا والحمد لله. طيب فضيلة الأستاذ، بخصوص زكاة الفطر، في رأيك ما هو أفضل أوجه إخراجها في هذا الظرف الاستثنائي؟ كيف يمكن أن نفيد الآخرين كذلك؟ طبعا لا شك أن من أخرجها كما أخرجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي صاع من عيش أهل البلد، تجزئه باتفاق العلماء. وعلماؤنا الآن، علماء العصر بالخصوص، كلهم يكادون يجمعون على أن إخراجها بالقيمة أفضل، لا بالنسبة سواء بالنسبة للمزكي لمن يخرجها أو بالنسبة لمن يأخذها، لأن إعطاء النقود يختصر الطريق على المساكين ويمكنهم من تلبية حاجياتهم يوم العيد. طيب فضيلة الأستاذ، هل يجب أن نجتهد في أن نعطيها هذه المرة لمن يحتاجها أكثر؟ طبعا دائما زكاة الفطر وكذلك الزكاة العادية دائما قرر الفقهاء أنها تعطى للأحوج فالأحوج. دائما يختار أهل الحاجة الماسة، فهم أولى بأخذها لتسد خلتهم أي فقرهم، وأولى أن يعطوها إذا كانوا شديد الحاجة إليها، لأنه كما يقول المثل العربي: خير الغيث ما صادف جدبة. شكرا جزيلا لكم فضيلة الأستاذ اليزيد الراضي، نتمنى لكم أياما مباركة.